تحوسوا على وصفة تاع حلوة معسلة تشربوا بها غدوة تاي مع سهرة المولد. اليوم جبت لكم وصفة المقيعدات، حلوة جزائرية تقليدية اقتصادية سهلة وزيد بنينة. ما نطولش عليكم، تبعوا معايا الوصفة. هنا ديت 3 كيلات تاع فرينة مغربلين، زدت لهم مغرف صغيرة ملح ومغرف صغيرة خميرة الحلوى، زيدوا لها كيلة غير ربع تاع سمن ولا مارغرين دايبة مع عظمة ومغرف كبيرة تاع sucre glace. بسوا لي المكونات كل مع بعضهم ولموهم بربع كيلة تاع مزهر. هنا غلفوا لي العجينة ب le papier film وخليوها ترتاح واحد 10 دقائق. نروحوا درك للحشو اللي درت فيه 3 كيلات تاع كاوكاو محمص ومرحي في الخشين. هنا الكيله اللي خدمت بها الكاس تاع التاي مع مغرف كبيرة سكر وزوز مغارف مزهر، خلطوها مليح وخليوها على جنب. نروحوا درك للعجينه اللي حليتها فوق papier cuisson، حليتها تكون رقيقه ودرت لها هذاك الشكل المستطيل، حطيت لها الحشو من الفوق وغطيته papier cuisson واحدة اخرى، قلبتها على الوجه الاخر على خاطر رايحين نقصوها شرائط ونلويوها كيما قاعدين تشوفوا. حطوهم في البلاتو راح يدخل في ال four وما تنساوش تغلفوه ب le papier cuisson. هبطوهم هكا شوية بيديكم به ما يتحلوا لكمش. طيبوهم على درجه حرارة 160 درجه واحد 25 دقيقة، حمروهم غير شوية برك من الفوق وخرجوهم، عسلوهم بشوية عسل مخفف بشوية تاع مزهر. هي طيبة.